والأمر يرجع للمرأة وحدها، فهي القادرة على الحفاظ على نفسها من أي أذى قد يصيبها، سواء كان الأمر يتعلق بكثرة الحركة أو في طرق النوم، فالجنين يتأثر بما تتأثر به والدته. ومراحل الحمل 3، وهي المرحلة الأولى والمتوسطة والمرحلة الأخيرة التي تكون في أواخر الشهر الثامن مع بداية الشهر التاسع من الحمل. هذه المراحل هي التي تحدد الوضعية التي تلائم المرأة الحامل ومدى قدرتها على التحرك بحرية. ومن أهم هذه الأمور التي تخص المرحلة الأولى من مراحل الحمل ما يلي: الاستلقاء على الظهر، فهي أولى الخطوات التي يجب على المرأة أن تتخذها بمجرد أن تعرف أنها أصبحت حامل. هذا يتطلب منها الحفاظ على نفسها وعدم الحركة بشكل كبير، وهي فترة ممتدة ما بين الشهر الأول وحتى الشهر الرابع، حيث يكبر الجنين وتصبح الحالة أقل خطورة على المرأة. وفي أمر الاستلقاء فقد صرح الأطباء بأن الفكرة في الاستلقاء على الظهر، خاصة في أول شهر من أشهر الحمل، أن الجنين يكون عبارة عن دم متجمع ويحاول أن يتماسك، وأفضل وضعية من أجل إتمام هذا الأمر هو أن تقوم المرأة بالنوم المستمر، ولا يعني ذلك أن تهمل بيتها ونفسها، ولكن يكون كل شيء ضمن الحدود المسموح بها. التقلب بصورة منتظمة وبعيدة عن الحركة الزائدة. هناك بعض النساء اللواتي اعتدن على الحركة الزائدة في فترات النوم، فيجب أن يكون هناك رقيب على المرأة الحامل ويمنع أن يحد من حركتها الزائدة على السرير أثناء النوم. ويفضل أن تكون المرأة قد تأخرت في النوم قليلا حتى تستريح ببدنها وبشكل كبير، كما ويفضل أن تنام في أول مرحلة على الظهر أو على الجنب، ولكن الحركة تكون بانتظام وبعيدا عن الفوضوية. التوقف عن العلاقة الحميمة أثناء الليل، خاصة في الأشهر الأولى من الحمل، حيث يفضل أن تنام المرأة بكل أريحية، ويفضل الابتعاد عن أي تعب أو أي مجهود يصيبها، فوضعها ما زال غير مستقرا حتى الآن، ولا بد أن تمر فترة من الزمن لكي تطمئن على نفسها، فيجب على الزوج أن يراعي ذلك ويحاول التخفيف من العلاقة أثناء الليل، لأن ذلك مربك جدا بالنسبة للأم وبالنسبة للجنين في مراحله الأولى. الالتزام بالغطاء الثقيل، خاصة في أوقات البرد القارس، فالطفل يعاني كما تعاني الأم، ويشعر بالبرد أو الحر كما تشعر به الأم تماما، وعليه يجب على المرأة أن تهتم بهذا الجانب وتحاول قدر المستطاع أن تكون قادرة على عدم تعريض الطفل لأي أمر قد يربك حركته أو يسبب له الأذى في رحمها، ويجب أن تحافظ على لبسها خاصة في الأوقات التي تتطلب ذلك، حتى لا تصاب بالحالتين اللتين تسببان مشكلات جسيمة عند الحامل في الفترة الأولى، وهي الإمساك والإسهال. في المراحل المتوسطة من الحمل، وهي المرحلة الممتدة من الشهر الرابع أو نهاية الشهر الرابع وحتى نهاية الشهر الثامن، هي الفترة التي يكون فيها الحذر أصبح أكثر من ذي قبل، لأن أي أمر قد يصيب الجنين ويسبب له الأذى، وقد يعرض المرأة لأن تخسر جنينها، فيجب عليها الانتباه في هذا الأمر وتحاول أن تتوصل إلى الطرق التي تساعدها على النوم بكل سهولة وبدون أي مشكلات صحية. ومن أهم هذه الطرق ما يلي: النوم بأريحية وبأي طريقة، ففي هذه المرحلة يكون الجنين قد كبر في رحم الأم وأصبح بالإمكان أن يتحرك بالطريقة التي تلائمه، وعليه من الممكن أن تنام الأم بالطريقة التي تناسبها، شرط ألا يكون هذا الوضع مؤلما لجسدها. الابتعاد عن نوم البطن، ففي منتصف هذه المرحلة يصبح البطن منتفخا، ويصبح من الصعب على المرأة أن تنام على بطنها، فهذا لا يؤذي الجنين فحسب، وإنما يحد من قدرة المرأة على التنفس بالطريقة الطبيعية. كما ويفضل أن تبقي المرأة وجهها مكشوفا أثناء النوم حتى يصلها الأكسجين بالكمية الكافية. الاستلقاء بحرية تامة، فمن الممكن الجلوس والوقوف والمشي والجري وحتى ممارسة الرياضة والصلاة بدون أن يكون هناك أي مشكلة، ومن الممكن أن تنام الأم على ظهرها أو على جنبها وبالطريقة التي تلائمها. في المراحل المتأخرة من الحمل، وهي المرحلة النهائية التي تمتد إلى شهر ما قبل الولادة، وهي المرحلة الحاسمة، حيث يصبح بطن المرأة كبيرا جدا، وتكون فترة الراحة في هذه المرحلة قليلة، لأن ذلك يساعد المرأة على الولادة بالشكل الطبيعي، كما ويساعد الجنين في التحرك في البطن ليصبح الرأس للأسفل من أجل الولادة. ومن أهم الطرق التي تساعد المرأة في المرحلة الأخيرة على النوم الهادئ ما يلي:
تجنب النوم على الظهر، فهذه المرحلة يحظر فيها على المرأة أن تنام على ظهرها، لأن ذلك يعني أن تحد من حركة الجنين وتجعله غير قادر على التحرك بالشكل الطبيعي. الاستلقاء في وضعيات جانبية، فتنصح المرأة الحامل في الفترة الأخيرة من الحمل بالنوم على جانبيها، ويمكنها الاستلقاء بهذا الشكل طوال هذه الفترة، ويحق لها التقلب كيفما تشاء، ولكن يفضل أن تكون الحركة قوية وزائدة لتساعد الجنين على الحركة أيضا. الحركة الزائدة مفيدة أثناء النوم، فهناك من يعتقد أن المرأة لا يجوز لها الحركة في الفترة الأخيرة من الحمل في النوم، والحقيقة أن كل حركة تقوم بها المرأة تساعدها على إبقاء الجنين في الوضعيات التي تسمح بالولادة الطبيعية وتقلل من نسبة الولادة بالشكل الذي تريد. كما أنه يجب على المرأة في المرحلة الأخيرة أن تعي ضرورة التوقف عن النوم طوال الليل، واستبدال هذه الحركات بالحركة السريعة لتساعد في زيادة انقباضات الرحم وتقوي من قدرتها على الولادة.